بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. معكم زينة شاف. اليوم واش جيت ندير معكم؟ جيت ندير معكم بوراك تاع العجين. قلنا ساعات نبدلو، ساعات ديور تاع ديور، ساعات تاع العجين. Bon، واش عندي؟ كاينه اخت قالت لي ديريهولنا. عندي 3 كيلات تاع فرينه، انا جبت فنيجل هكذا تاع لاتاي، voilà 3 كيلات. وعندي نص كيله تاع ليدام، انا خلطت زبدة وخلطت الزيت بالزبده باش يجينا بنين. وعندي قريصه تاع الملح، وعندي نص مغرفه تاع قهوة تاع la levure chimique، خميره نتاع الحلوى. وعندي كيله تاع الماء نكيل بها، c'est-à-dire الفنيجل اللي كيل به la farine كيل به bien sûr الماء. شوفوا هاد الزبدة نخلط لها شوية تاع الزيت باش تولي عندي كيله، ونبدا نبسس في العجين تاعي. والخميره نديرو غير هكذا على راس المغرفه، c'est-à-dire نص cuillère، باش تجينا شوية هشيشه ويجيونا شوية بنابن فيها. شوفوا الزبدة، parce que بالزبده تجينا بنينه. ندير نص ونزيد شوية زيت. هاي ديك الكيله تاع الماء، نبدا ندير بشوية الماء. Bon، نبدا نبسس في العجين. وندير الماء normalement ما نديرش كامل هذاك الفنجاله، parce que على حساب la farine est-ce que تشرب ولا non. Il faut pas العجينة تكون طرية بزاف حتى à chaque fois نزيدو la farine كي نبداو نخدمو فيها، وما تكونش يابسة. شوفوا انا واش خليت الماء فيها، هاوليك ما درتوش كامل، خليت واحد الربع برك. دوك واش ندير؟ نجيب papier film نعجنها شوية واحد 3 دقائق هكذا. نجيب papier film ونديرها فيه ونخليها ت reposer لي واحد 2 سوايع هكذا. ونروح نجيب ندير la farce ديالي. انا درتها بالدجاج، تحبوا ديروها باللحم، c'est-à-dire اللحم مرحي la viande hachée ديروها. جبت واحد 200 غرام برك تاع الدجاج، ماشي بزاف. حبيبه تاع البصل قطعتها هكذا en lamelles شرائح. سكرفشت حبيبه تاع زروديه. عندي حفنة تاع معدنوس مع الاخر اللي نديرها. عندي fromage râpé جبت واحد 100 غرام، وحبيبه تاع fromage portion، والملح وفلفل الكحل والزيت. نديرو دوك في المقله الزيت تاعنا، نزيد البصل، نزيد ندير فوقها الدجاج قطعته هكذا صغير، des petits dés هكذا صغار. Voilà، نزيد الزروديه، نملحها، ما نكتروش الملحة، وفلفل الكحل une cuillère à café تاع فلفل الكحل، ونخلي هذاك الدجاج يطيب لي. وعندي جبت نص نتاع قلت لكم نتاع la crème liquide، واحد الفنيجل هكذا. لما عندكمش voilà، دوك نزيد هذيك الحبيبة تاع فروماج ونخلطها، نحرك هكذا، نبدا نخلط نحرك هكذا. هاي طابت لي، دوك نخليها تبرد. هاي لك دوكا كي بردت لي، voilà. دوك نزيد عليها هذيك الحفينه تاع المعدنوس، ونزيد عليها هذيك 100 غرام نتاع fromage râpé، جبن مبشور هكذا، ونخلط. دوك نجيب العجين تاعي نحلو، نقسمها على نص. هاي لك كي ريحت لي، نحلها ونجيب انايا حنديرهم صغيورين. Voilà، جبت انا طابع هكذايا، تحبوا تكبروهم تكبروهم، انا حبيتهم صغيورين هكذا كيكونين صغيورين. Voilà، ودرت العجين حليتها رقيقه، راكم تشوفوا شحال رقيقه. ندير شوية تاع la farce لداخل، نغلقها ونعبز bien، نغلق bien. ومن بعد نجيب الموس، شوفوا كيفاش نبدا ندير. نبدا ندور في هذيك العجينة بالموس، شوفوا كيفاش ندير هكذا. هكذا وندور هكذا وندور. شوفوا كيفاش جاتني الحبيبه. سندور لكم هكا باش تشوفوا. شوفوا دوك الحبة كيفاش جاتني. دوك راني مشعله على المقله تاعي، هاملي كامل كملتهم. راني مشعله على المقله ديالي، الزيت سخن ماشي قاويه النار، هامليك هاي سخنت لي. نحطوهم، نبدا نرمي عليهم من فوقهم الزيت هكذا. نبدا نرميو في الزيت، نحمرهم منا ونزيد منا نقلب. شوفوا دوك البنابن كيفاش جاونا فيها. دوك انا نحمرهم ونوريهم لكم ان شاء الله في طبق تقديم واجدين. هامليك دوكا البوراك تاعنا تاع العجين كي وجدو، هاوليك درت قدامه شوية قارص، tranche تاع ال citron اللي يحب يدير. واش نقول لكم نجربوه وتاكلوه بصحتكم ان شاء الله. ولكن حبيتوا واش ندير لكم، خليوا لي في les commentaires واش تحبوا ندير لكم. لا حبيتوا توصلكم كل حاجة جديده، abonnez معايا، اشتركوا معايا، توصلكم كل حاجة جديده. نقول لكم بقاو على خير، فيديو واحد اخر ان شاء الله جديد.